حبيبي نوريد، اوعدني تبقى يمي وما تروح. اوف منك، اي مو هياتي وين مولي؟ الو؟ وين بالجامعة؟ يلا جايين جايين. حبيبي نوريد، اوعدني تبقى يمي وما تروح. موتيني والله موتيني، اي مو هياتني يمك وين مولي طاير؟ الو؟ هاي شنو؟ هالمرة يم المسرح الوطني؟ يلا جايين جايين. جاءنا توا هذا الخبر العاجل، وقع انفجار جديد في سوق الشورجة الكبير في بغداد. أكرر. الو؟ بالمنصور والشارجة والعلاوي والكرادة يا معودين، بيش اطفي الانفجار، سيارات الاطفاء كلهم طلعان. اخوان اخوان اسمعوني، الحمد لله على سلامتكم، بس تعذرونا ما عندنا مجال بعد. اللي طاق علي عبوه خليه يصعد فوق على السطح، تصق على الشمس ويا بالجرحى. اخ لحيتي. سجلت 1000 سيارة اسعاف. سجلت 1000 اسعاف و1000 سيدية. لك سيدية شنو؟ لك سادية، سادية مو سيدية، انتبه نجيب 1000 سيدية. كلها نفس الشي سيدي، اهم شي النية. صدق سيدي راح نجيب سيارات مرسيدس اسعاف مو؟ لك ايش؟ لا حد يسمعك، طيح الله حظك. لك انت شنو من بشر؟ من انهجم بيتك تريدنا النوب نجيب اسعاف مرسيدس؟ وعلى من مرسيدس؟ نوصي شركة سايبة تصنع لنا اسعاف، ونفس هاي السايبة يخلون عليها قريولة ودبة مال اكسجين، والمريض ينشد على السيباية حتى إذا مات يطلع بيه أبو الإسعاف قبل للمقبرة. عليش نزل صعد وصعد نزل؟ لك بابا ايش قد صار لك وياي كم سنة ما افتهمت؟ لك لا تظل كمش، احنا كل ما نجيب شغلة رخيصة الخمط يزيد. ها هاي خوش معلومة. دسجل يمك 2000 سيارة إطفاء وشيش مقاوم وشمينتو للصبات. سيدي ليش ما نجيب صبات جاهزة ونفض المشكلة؟ لا قوم، لا قوم، لا ادفرك على فادك، قوم اثول. لعد معمل الصبات المن فتحته؟ الشيب الخلفوك. مو انا قلت نجيب صبات جاهزة ومعمل الصبات نخليه ووشة مال بومبوم. لك تدري انت اول مرة تفكر وتستاهل بوسة. ايه انا لازم اسوي هذا القسم. نعم قسم البوم بوم. وظلت الانفجارات تزيد يوم بعد يوم، وكل ما يصير انفجار يزيد عدد الصبات والحواجز الكونكريتية. حنش حالة حال البطيء، طفرت روحه من هاي الحالة. حبيبي الو ما شاء الله، وصفة ابو سعدون جابت نتيجة. الخلو القاصي وقع الزنجار كله. خوش لحظ وفركة زينة، ليش اشتري واحد جديد؟ مع الأسف. اراضي بيتكم ولا احترقت، بس حمد ربكم وحمد ربكم هذا الجلكان ما احترق، لان انتم مخلين بيه شنو؟ خل وقاصر، والخل والقاصر يقاومون النار، لو محترق ظلت عليه. لو ندري كان غسلنا البيت بالخل والقاصر. تغسل بخل وقاصر، تغسل بخل وقاصر. لو ندري كان غسلنا البيت بالخل والقاصر. بالخل والقاصر. ليش ما تذكرت كل هاي السنين؟ ليش؟ هانت يا جماعة، هانت. لقيت طريقة تخلصنا من المفخخات وتخلينا نشيل الصبات. يمكن شخاط يا جماعة. هاي لا تبسبس. هذا سمعني. لازم نروح نجرب الطريقة، بس نحتاج عبوة ناسفة. أنا أجيب لك الوحدة بورقتين. انطيني فلوس ورق. أنا أجيب لك على ورقة ونص. حتى على نفسكم تقبصون. لزم اكمش هاي 50,000 وروحوا جيبوا لي وحدة على السريع، يلا. وراح حنش وغسل عربانته بالخل والقاصر، وجاب عبوة حتى يفجرها يم العربانة، بعد ما تذكر انه الخل والقاصر ما يتأثرون بالنار. عايف مستعد؟ جاهز، بس تنطيني إشارة قبل انطيها نارية. فجر. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، الخبطة نجحت. راح نخلص من الصبات والمفخخات، راح نصفح البلد، بلدنا راح يصير مصفح. دي يلا كل واحد يتصافح ويا اللاخ وصيروا على صفحة. وبعد ما نجحت تجربة حنش الحمد لله، نشر خبر هذا الاختراع بين الناس، وطشت السالفة بأقل من يوم، وقامت الناس تشتري قاصر وخل. الله يخلي حنش. بطلين خلوه قاصر يا معودين مشكلة من الصبح واقفين. يا الله يقولون خل التفاح احسن من خل التمر. البارحة جيراننا غسل سيارته بخلوه قاصر وحركها وكل شيء ما صار فيها. وكانت هاي السالفة كل ذيك السنين يا معود، مو زين واكتشفوها. الله ينطي الرئيس عربانته. الله لا ينطيك حنش، دمرتني، وقفت السوق. لكن منين جبت لي هاي الخطة؟ الناس كلها صارت مصفحة، شغلنا وقف، راح يطقولنا سفن. لعد والخطة الأمنية سيدي راح نلعب بيها دعبل. امشي ضجت، سويلي باجة. باجة. هاي شنو؟ طقت الصالة صمعته. لا يمكن طقت روحه. بناطير وقمصان مغسولة بخل وقاصر، بناطير وقمصان، بناطير وقمصان مغسولة بخل وقاصر. اضحك عالنظيف، عالنظيف، عالمصفح. وينهم اللباسة؟ البس وقف بصف المفخخة، واي شي يصير بيك مرجوعة علينا. لبلبي يا لبلوب، لحق يا ولد، هذا اللبلب الحار والطيب الرخيص، هذا المايع. لبلبي يا لبلوب، والعانة درس الجيوب. منا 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 كلها منا، مصايبنا وطلايبنا كلها منا.